السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. L'exercice de l'intégrale. قال لك vérifie que la fonction f définie sur 0 plus l'infini par f de x est égal à x ناقص n. C'est une primitive de f. يعني قال لك بلي خصك تأكد له بلي هادي هي البريميتيف دو اف. مزيان. كاين واحد العلاقة باش تكون هادي هي البريميتيف ديال هادي، شد هادي دير لا بريم وخصك تلقاها كتساوي هادي. صافي نعاود، باش تكون هادي بريميتيف ديال هادي شد ديما هادي دير لا بريم واش بصح كتساوي اف دو اكس. داكشي اللي غندير اف بريم دو اكس ها هي، نديرو الديريفي ديالها. دونك هذا الديريفي د هادي ناقص الديريفي د هادي، وهادي على شكل او فوا في. ملي كتكون او فوا في الديريفي هي او بريم في زائد او في بريم. دونك هادي او فوا في طبقتها هنايا. ها هي شو الديريفي د اكس هو واحد، ان اكس زائد ها هو اكس، ها هو الديريفي د هادي هو سو اكس، والديريفي د اكس هو ان. اكس مشى مع اكس بقالك واحد ناقص واحد هي صفر، غتبقالك واحد مضروب في ال ان اكس هي ال ان اكس. وشنو هي ال ان اكس؟ هي اف دو اكس. دونك بينا بلي اف بريم تيغال اف دو اكس. دونك هادي اش بريميتيف دو هادي. السؤال الثاني اون ديدوير لو كالكول دو لانتيغرال. هذا باش تحسب لانتيغرال هذا شنو البريميتيف ديالو؟ هذا هو ال ان اكس، يعني هذا هو اف دو اكس. شنو البريميتيف ديالو؟ هي كغونت اف. باش نفهمش الانتيغرال مزيان انا نبسطو هنايا. الانتيغرال ديال اف دو اكس ديت اكس هو غونت اف دو اكس بي ا. مفهوم؟ يعني الانتيغرال ديال اف دو اكس هو البريميتيف ديالو بي ا، مره كنعوضو بي مره با. داكشي اللي غنديرو. شنو هو الانتيغرال ديال هذا البريميتيف ديالو هو هذا، مره نعوضو ب مره بواحد. هنا عوضت هنا عوضت بواحد. ال ان هي واحد، واحد في هي ناقص وهادي مشات ال ان واحد هي صفر، مشات لي هادي ناقص واحد مع الناقص هي زائد واحد. مع مشى بقاتنا واحد. دونك هاد الانتيغرال هذا كيساوي لنا واحد. دابا قالك اون utilisant l'intégration par partie calculée. نشرحو شويه الانتيغرال par partie. الانتيغرال par partie كيقولك مثلا كالكولي هذا par partie. يعني شنو خاصك دير؟ خاصك تقلب على شنو هي او وتقلب على شنو هي في بريم انطلاقا من هادشي اللي عندك هنايا. وفاش تلقى او سي دير البريم، وفاش تلقى في بريم سي قلب على في شنو هي ديالها. صافي. دونك هنايا شنو عطاونا ال ان اكس او كاري. انا عندي غير تيرم واحد، والترم الثاني غيكون هو واحد، حيت واحد مضروب في شي حاجه. مثلا ها انت واحد هي واحد مضروب ال ان اكس او كاري ديال اكس. دابا واش نختارو هادي هي او ولا نختارو هادي هي او؟ كاين واحد التكنيك بوغ شوازيغ او، كنطبقو ال بي او. ال هي اللوغاريتم، بي هي البولينوم، و او هي الاكسبونونسيال. دونك انا عندي اللوغاريتم واحد، نقدر نكونسيديرو واحد بحال بولينوم. دونك واحد، دونك ال هي اللوغاريتم، يعني هي اللي غتكون او. وشنو هي او بريم ديالها؟ هي هادي. واللي ما كيعرفش يحسب او بريم ديال او على بيسونس ان، او على بيسونس ان شنو هي؟ هي ان او بريم او ان موان زد، هي قاعده او على بيسونس ان. دونك فاش غنحسب انا ال ان اكس على بيسونس 2 هي ان، ها هي بطات هادي بريم، ها هي 2 موان زد. 2 موان زد هي واحد، اي حاجه اس واحد هي نفسها. ال ان اكس بريم هي ان سور اكس، وصافي جوج تبقى جوج في واحد هي جوج على اكس مضروب في ال ان اكس هي هادي. صافي. دونك انا انا حسبت او بريم. بالنسبه لفي قلنا في بريم غتكون هي الاخرى، هي ماشي هي الاخرى، هي واحد هنا في هذه الحاله. دونك شنو هي في ديالها؟ هي اكس. ديما البريميتيف مثلا البريميتيف ديالها هي ا دي تمام. البريميتيف ديالها هي ا دو اكس. صافي مزيان. دونك هادي هي اف، هادي هي فونكسيون بريميتيف ديالها. ودابا كنطبقو القاعده او فوا في ناقص او بريم فوا في. او فوا في ها هي ناقص
او بريم فوا في، ها او بريم فوا في، هادي نضرب في هادي، نخدمو على هادي صافي. خصنا غير نعوضو، وهادي خصنا نحسبو لها انتيغرال. بعدا نحاولو نبسطوها، جوج على اكس ال ان اكس فوا اكس، مشى هاد اكس مع اكس، بقات لك جوج ال ان اكس. هاد جوج كونستونط، ملي كتكون كونستونط خرج جوج برا صافي. عقل معايا نكتب واحد القضيه، الا كانت جوج اف دو اكس هكا الانتيغرال، هاد جوج كونستونط يخرج برا، يولي جوج انتيغرال اف دو اكس. ولكن الا كانت جوج زائد اف دو اكس في الانتيغرال، لا ما جوج ما كيخرج برا، خاصك تحسبو حتى هو في البريميتيف. هاد جوج شنو هو البريميتيف ديال ا؟ هو جوج اكس، دونك هو جوج اكس. وشنو البريميتيف ديال اف؟ هو فونكسيون اف، وتقلب على حساب اف اللي عطاوك كتقلب على البريميتيف ديالها. فهمتو؟ دونك عندنا برودوي خرج برا، هذا كنا حسبناه ديجا، ها هو هنا هو واحد. دونك بلا ما تكتب هذا كامل تكتب واحد، يعني جوج مضروب في واحد. وهنايا تعوض مرة ب مرة بواحد، او ال اند او ناقص واحد ال اند واحد. عرفنا ال اند واحد هي صفر، دونك مشى هادشي كامل. ال اند واحد ال اند واحد مشات، ال اند او هي واحد، واحد او كاري هي جوج، وواحد او كاري هي واحد، واحد ال اند او هي واحد، واحد او كاري هي واحد، واحد مضروب في او هي او، وهذا كامل هي او ناقص جوج في واحد هي جوج. نهاية الحصة وشكرا.